بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فهذا هو الدرس الأول من شرحنا على العقيدة للإمام الجليل حجة الإسلام أبي جعفر الطحاوي رحمه الله تعالى. ولدت من أنك الدوني حول الإمام نفسه وكتابه كاليردلتا التي لا غنى لطالب العلم عنها، قول يفو وقفك دوني فنفو على كتابك مي العقيدة الطحاوية دي. بتاني إن شاء الله تعالى ويجت لا ولا دفل من دي أنا كتابك رفضه كتابتيكو رحمه الله تعالى. قال الإمام الطحاوي: هذا ذكر بيان عقيدة أهل السنة والجماعة على مذهب فقهاء الملة أبي حنيفة النعمان بن ثابت الكوفي، وأبي يوسف يعقوب بن إبراهيم الأنصاري، وأبي عبد الله محمد بن الحسن الشيباني رحمة الله عليهم أجمعين، وما يعتقدون من أصول الدين ويدينون به رب العالمين. الإمام الطحاوي رحمه الله تعالى أقول هذا كمي كرنكلاليو كلمة للتنبيه وذا إشارة أو رقوريا لك كتاب الفلودو، والمشار إليه هو ما سيأتي تفصيله في الكتاب إن شاء الله تعالى. فرنفسي من نتو كتابكنا أقوريا كوا أولما كبو أهل السنة والجماعة لا جسكنا سريلا وكوسا كونيه أقو هذا ذكر نيكوفل لدي أيمن كفلا ولبيان عقيدة أهل السنة والجماعة. أهل السنة والجماعة ولدس كنا سري ولن كلمة يالي كفوي على كتاب دي. رناف لكو ذكر بيان المقصود به ذكر توضيح وتجلية عقيدة أهل السنة والجماعة. والعقيدة هي على وزن فعيلة، لكنها بمعنى مفعول. وأصل العقيدة في العربية من العقد والشد والربط، ويراد بها في علم التوحيد ما يجزم به الإنسان ويعتقده ويتيقنه في قرارة نفسه. ورنيك مقوى العقيدة لغة ولي العقد والشد والربط فين بدوجة كسريكا دوجة ولي عقيدة دي اللغة. كنا نافلا توحيد ركو العقيدة ولا نيني أدم دي دسكنا سري منتالا تنكامي نيدو نسيكات السلامة أي فلو المقوى عقيدة. عقيدة والتوحيد كرم والبلو ألوك على طلاقة كسيف لالدي: عقيدة صحيحة وعقيدة فاسدة. نيكا مقو العقيدة الصحيحة ولي ما كان مطابقا للواقع دسكنا السر ميلا نا ولا تري ولي قرآن كنا ولي حديثا كنا توحيد كرم ولا في لا دسكنا سيرو مقو العقيدة الصحيحة دسكنا سري من كاين من سهني نبسك أتي نفا.
koni na wala tere men yi kono oni men yi gbedo men qur'ana kono fola nyonko ade fila duskuna siru ma ko aqidatun fasida oro al-muallif rahimahullahu ta'ala ayafaka duskuna siru dole fuinye ala kitabun kono jonna duskuna siri ako ahli sunnati wal jamaa ahli sunna wal jamaa qulu la duskuna siri lekuyi ahli sunna duskuna siri la nyame kawa Allah subhanahu wa ta'ala ma abena duskuna siri wulle nyafinye ala kitabun kono oro ahli sunna wal jamaa ni lafzu kuma kanindi أطلق في أواخر القرن الثاني الهجري على أتباع الأثر والمخالفين للفرق المتخلفة الذين خرجوا عن طريقة الصحابة والتابعين ورأى عليكم كان دي من فلا هجرة قرن الثاني فركف لنا أفلا ولدو ممن كفو ولي بخاري كرم ولا كيلدي Bukhari ka darsu tamenu bulu oro ulla generation ni benama ka fo momeni tuna haditha ko ayetu na qur'ana ko nay kay sembo bulu faralu sendo bulu fara men ka sabal fonkonyo ya ani tabinal fonkonyo ya alu benama ko ka fo kuru ma ko ahlus sunnati wal jamaa meni haditha ko an men ki monyoma tunya barado ro ahlus sunnati wal jamaa ali mantu folo di men fola sunna molma koni tumatuma ni blando de blamol sindo lonnal dina mantu ndodi men sunna molbo alutana nyana ro muallifu kunye rahimahullahu ta'ala هذا ذكر بيان عقيدة أهل السنة والجماعة نيكفل لدي sunamol la duskuna sirila akunye kofe ala mazhabi fuqaha al-milla kabe dina famu balu la taslama menu ka dina famu ka barakala ni duskuna siri nya fole di duskuna siri menye bena uluta taslama wa al-millatu lughatan hiya at-tariqa ni kama rakano ko al-milla lanini islalidi wal muradu biha huna millatu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam rasulullah tasla wuli ko yorondo ya no sayyidina ibrahim rala tasla de alayhi salatu wassalam Allah subhanahu wa ta'ala ka rasul jamari sallallahu alayhi wasallam qaytun tasla menko yona la qur'ana ko nyame ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا ورو دينا فمو باولو منو كافمو يرسلنا لدي نيامي صلى الله عليه وسلم ولوك أدسكنا سيري نيامي كتابتيكو كانا تو أولي نفليني على كتابون كنو وكفى أكون يقول أبي حنيفة النعمان بن ثابت الكوفي أبو حنيفة عليه أقدم الأئمة الأربعة المذاهب الأربعة المعروفة ولن يمولي أبو حنيفة دي رحمه الله تعالى عليه ولد سنة 80 من الهجرة أكاسحبات دولي كأنس بن مالك رضي الله تعالى عنه أشار إلى ذلك الخطيب روى الخطيب كيرا منامنا أنس بن مالك أن الكوفة رضي الله تعالى عنه أكا أبو حنيفة دوماني صرين أبو حنيفة كاي ولسين فيه أبو حنيفة كان عالما زاهدا لن بالي كونتري مولي من بنا من كي بان دنيا دوكو سبه ألف فاتولة هجرة سان كمي أني سان بلولو وفنه ساندي الإمام الشافعي صرنا سامنا رحمه الله تعالى كوني أبو حنيفة نالا اللوني باني أنا لا فيكو بلبلني كانت بضاعته في الحديث قليلة دوني منتري على بلو حديث اللوني دو أتمشى ولكو سيداي على مذهبه
agbiliani me miriya nin qiyasuli kan bake katimi haditha kan ka sabu ke ala karajawla doya di haditha loni do oro akunya ko abi hanifa dina famumba wulu ayi men na duskuna sirinya fala anye o folomani abu hanifa di o kofe akunya ko wa abi yusufa yaqub bin ibrahim al-ansari alifni lonna bay men ka loni mine al-imam abu hanifa fe anu tana ka wollon naydo ale sorona hijra sankeme santani saba الرشيد رحمه الله تعالى تمنمنا علي لمن سيالا أكا أبو يوسف للاسي كتي لكوكنا الطلعي ها أنا لسا هجرة سنكمي أني سنبيسي أني سنسبا وكفي كتوتيكني رحمه الله تعالى وأبي عبد الله محمد ابن الحسن الشيباني رحمه الله تعالى وفنا قلبي ويلون ندي من كالوني من أبو حنيفة في أكالوني من إمام مالكي في أني أبو حنيفة لكران دي أنك من فوسي سنوي أبو يوسف دي أنو تنا كالوني من مشما بلو علي سرنا هجرة سنكمي سنبي سبا أني سنفلا أفتولا سنكمي سنبي سين أني سنكونندو فالمؤلف رحمه الله تعالى خص هؤلاء الثلاثة بالذكر لأنه استفاد من أقوالهم في ذكر العقيدة كتابتيك موسبا من كفوني أقول كريكريك السبوك أيدس كنا سري من كفولا على كتابون كنو أقول فم يصرون لنا وللا فلا يتوهم أحد وجود خلاف في العقيدة وقصة أكنا نيهانك الله كفكلنا الفلان ينكو عقيدة بندارو عقيدة بندارو أهل السنة والجماعة متفقون في أصولها أصول العقيدة أهل السنة والجماعة بين وفهم باب بدو ولقصة أتفلقوا عقيدة الشافعية ولا عقيدة المالكية تويلا كسبك أهل السنة والجماعة باختلاف مذاهبهم الفقهية متفقون في أصول العقيدة ومسائلها العظام كلا كتب بلبلو أهل السنة بلدن بينهما استدراكوا ينلون البلو كبنت توتيك مكاما أقول هذا ذكر بيان عقيدة أهل السنة والجماعة على مذهب فقهاء الملة أبي حنيفة النعمان بن ثابت الكوفي ورلنا الكايك تره قفو أن لو قال على مذهب فقهاء الملة منهم أبو حنيفة إلى آخره لكان أولى لأن الأئمة المذكورين لا شك أنهم من علماء الأمة وفقهائها لكن ليست الإمامة والفقه محصورة فيهم ورلنا لك استدراك من كتاب تيلا ولقات تكين أيافو وعلى مذهب فقهاء الملة منهم أطرافكو الدولي أيوم وصباني توفو كسبك موصباني سكتا دو كفوكا يي منتوني لنا بلبلي دولي دي أنا فيكو كرامو بلبلي دولي دي كوني لوني ني فيكو فمياو وتدوك برنا كادام موصباني ما بل كتابتي رنوي الإمام الطحاوي عليك على كوني دمني مذهب الشافعي لك ينكو في نيمك على ترجمة له وكوفي أي لما كان أبو حنيفة لمذهبهما donc lon nay ka istidraku men kay kitawti la o yoro dollul bi oro ko ni ko folle di ahlus sunna wal jamaa la duskuna sirila ka ben dina famun balula taslama no ye abu hanifa di alani abu yusufa alani abu abdullah al-hasan الشيباني رحمهم الله جميعا أقوى ما يعتقدون
أني أي من دسكنا السرلا أي ما يجزمون به من قرارة أنفسهم أي ترى من دسكنا السرلا أي ندو نسيكا تادو نطولي كفلين نا كتابون كنو وكفي أكوكو من أصول الدين كبو الدين بالودو وأصول الدين مركب إضافي أضيف فيه الأصول إلى الدين إذا نفلق أصول الدين عليه كما كان دي مركب كما كان من سينيونكا من الأصول والدين دونك أفلابا لنيونكا كفكو أصول الدين لنين مي على دينامو البلولي دسكنا سركتيل دي وسميت بأصول الدين لكون مسائل العمل مبنية عليها أي فلا دسكنا سرك كنيول مدينة دو كو أصول الدين كسبك فلكل لبارا نوي مسائل فقهية الدي وليسي لا دسكنا سرلك فلا قيام لأعمال الجوارح من دون اعتقاد صحيح مستفاد من الكتاب والسنة ولكو سيداي كفقول لو سنتم ولا بارا كرو نبارا ما سي دسكنا سريكا دسكنا سري من بونين قرانا كنو أني حديثا كبه سلف اللفمياما رحمة الله عليهم أجمعين وما يعتقدون أكو أليمن دسكنا سرلا من أصول الدين كبو الدين بالدو ويدينون به رب العالمين يدينون أي يتعبدون أي الله سبحانه وتعالى بطلا نمني دسكنا سرمني وكفلين نفلكو يدينون أي يتعبدون أي الله سبحانه وتعالى بطلا ندسكنا سرمني ولنا تكفلا مبلني سيسين إن شاء الله تعالى وكفى كتابتيكو نقول في توحيد الله معتقدين بتوفيق الله نقول كو أن يفعل كسبك في باب الاعتقاد لا يكفي اعتقاد القلب دسكنا السري وتي وسع بل لا بد من نطق اللسان فننكما من يكونو يوفو إن نكونا ويتوحيد بندالدي ورون نكوني كامن فلا كبو دسكنا سري كودو وبيرو بمباي مندي وللشهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم وركي توثيقو نقول كو أن يفعل أن نكونا أن يكما سجن فلا أن يكما لا في توحيد الله الله سبحانه وتعالى كلين يالدو ورى التوحيد عليه مصدر وحد يوحد توحيدا إذا جعل الشيء واحدا نيكا فينك كليني أدفع أروكانو وحده كوسوني إيكا مفنى السلاح لنا لا كرفلي بلما إذا إيكا فو توحيد كرو اللغة لا عليني السلاح لا أكسر نيونا كوسبه أيا فلو لدو كو التوحيد الإيمان بأن الله سبحانه وتعالى واحد في ربوبيته وإلهيته وأسمائه وصفاته وتخصيصه وإفراده بالعبادة ولمن يعني الدنكنيا كفو الله سبحانه وتعالى كلن دي ألم مرياضو أي برا من كلا أي كلن بلي دورو دمن نتالا أي كلن دي ألاتيادو anala batu mansayado ay kilini di atoido anamangtuido subhanahu wa ta'ala ukofe ibanka kire nim batui nika duskuna sirike kafokai kilini di flanantala ibana ka kire nim batui ay fola ile tili muslimiyado ko al muwahhid ukoroli Allah subhanahu wa ta'ala kilinya badi ro kitawti kunye نقول كو أن يفعل في توحيد الله الله سبحانه وتعالى كلنيادو معتقدين أني أدسكنا سرباري ومعتقدين حال من قوله نقول دونك كما إذا التقديري كلام يمنك إذا فكو أقول حالة كوني معتقدا هذا الكلام أي عاقدا عليه قلبي غير متردد ولا شاك دونك أني أفعل وسكلون لا أني أدسكنا سرباري إذا فمنك فكو التوحيد كرام ولي منافويل سينالدي
الله سبحانه وتعالى عنه ومن الناس من يقول أي بلسانهم اليكملين فو سلم اليكمل نمكا أيام فلا لون كنا آمنا بالله كوني أي نسلم الفلان يوم كمني إدوا سرون دسكونا سلم لي كلينيا ولا سبتلا كوني منافوي لفه دسكونا وما هم بمؤمنين الله سبحانه وتعالى كو فينبر لي أي دسكونا منتي على كلينيا دي رو كتابتي رحمه الله تعالى أقوم معتقدين أني أدسكنا سربادي بتوفيق الله كالصبك الله سبحانه وتعالى لبن سمادي وهذه الجملة استعانة بالله تعالى أن يوفقه الله في القول الحق في ذلك نيد من يندي كتوتيفه أن تبر من كلا قصى الله سبحانه وتعالى أبي السماء لبرادو ني على صنما ستأتي زيادة بيان إن شاء الله تعالى عن التوفيق عند الكلام على القدر نانسي لا تبون دايرولا إن شاء الله تعالى أمنا فرنفسي دي توفيقك في أهل السنة والجماعة اللي توفيق إلى النمتاني أهل الكلام ولي توفيق إلى النمتاكلنت لكن سنفصل القول فيه إن شاء الله تعالى في محله ركتوتي كوني أشار هنا كفوق أن لمن يلو لمن يدقل أن أنكم كانوا أن نبرلو إنما تتحقق بتوفيق الله سبحانه وتعالى أبي سبت لك السبك الله سبحانه وتعالى لبن سمالي أني على دلو دوكا أنبي أنسما أن برندو على ملكلا وكفي كتابتيكو إن الله تعالى واحد لا شريك له إن الله تعالى واحد لا شريك له akan ka fo nyanne kan alna kasron kitabu me ambulu o kule ko anna allah ka sabu ka arab kano ni qala nala me in annabana ya akala inna lidi wi uslubun arabi ante ukuma kanye tauhid kuma leka kuni kuma fonya berbere ya foko inna allah ta'ala wahid ako inna allah أن يدسكنا سر لك فقال الله سبحانه وتعالى واحد كلم فيلي والواحد اسم من أسماء الله تعالى أفوق الواحد ويا الله سبحانه وتعالى تودل دي يقرن آيات دولنا لدي نيامي الله سبحانه وتعالى قل الله خالق كل شيء وهو الواحد القهار قل الله خالق كل شيء وهو الواحد محل الشاهد وركتوتيك إن الله تعالى واحد قال الله سبحانه وتعالى كلني والواحد هو الذي لا شريك له نكم يكو كلني وكرا لكو كفنيوني تعالى يروندو أني موشما هنكلي بلا من كاندو دوليا فلا يقول الله سبحانه وتعالى كلني دي فلانا تعالى فلانا واركانو أفلا يقول الله واحد لا ثاني له مش شريكه الشرك ولي إكفونيوني في من لا تويكا فين دو يالنا كسرون إفلانا تمنا بسيك عليكا أي إنا بسيك دينا بارانيو ياماني كودو كوسو أفوكو فلانا تعالى ويكما ناسيني دي لا شريك كرودو لا شريك ukoro liko kafunyonte Allah subhanahu wa ta'ala uliko sallonna shamaya ila kibni hajar rahimahullahu ta'ala afaqu wahidun la sharika lahu aw liko hada ta'kid ba'da ta'kid لبيان عظم مقام التوحيد أفو واحد ويتن كان دي كفق الله سبحانه وتعالى يكلم بلدي إن الله سرتي يا بلما الله سبحانه وتعالى يكلم بلدي كما برا لك بليا وقفه أقول لا شريك له كفو نيوتالا ني لك بليا الذي لك بليا لي قفه كوني قرنا آية كشيا حديثا كشيا من دايرا كفو الله سبحانه وتعالى واحد في الربوبية والإلهية والأسماء والصفات من دايرا كفو الله سبحانه وتعالى كلم بلدي
ala mariyado anala tiyado anatoni amangtuido ulla shayani allankana maya kuson oba anna kari kabol doy nyafoma korofoli kana janya andi bake ورافق لا شريك له أي متفرد عن الشركاء الكل ينني كوقف نولما ومن هنا وقع النزاع بين الرسل عليهم الصلاة والسلام وبين أقوامهم كلا بلبل دونا كلا ديني أي من تنت يرمندو أن يولكان كفى الله سبحانه وتعالى كلم بدي كفونيون تالا كلا دين فوي مانا فانا لم ولي تانيونكا كسبوك يرون ندي نيكي كوسين قراناما إليك فالقرآن الكريم مليء بقص ما كان من ذلك فين كلا كبود قرانكو فنبانيا فو أني وركي جنبلا منقصا كتابتك أدامنا ni al-imanu billah amana kuma gweredi ena fo men kona alenye uldoy ka kenyame kel Humaydi rahimahullahu ta'ala wa ghayri min as-salaf as-salih idai ashama ala kitabu damna la ni kuma gwereli mente limaniya tawhid yirakumari lonna al-kayra ka fo ko hada min mumayyizat hada al-kitab لأنه بدأ بالتوحيد والإيمان لكونه صنيع الكتاب والسنة أقدمنا مماني ويقرنني حديثي للبرالي الله سبحانه وتعالى يبدأ دائما بذكره عند ذكر أصول الإيمان بكى لمن يلو سن فلكتا أيدمنا لا الإيمان بالله لما نكا حديث الفنما فنه إذا كفر رسول عليه الصلاة والسلام لمن يقوم يفواتي أيدمنا لا الإيمان بالله تعالى أيدمنا لا لما بل لم يثبت عنه عليه الصلاة والسلام غير هذا الترتيب فيما ثبت رسول صلى الله عليه وسلم هناك لا ترتيب مني أيدمنا واتي بلا الإيمان بالله كفنغرسي أكا كسبك بامن إسلام يادو وفننتا بالي توحيد يردي من آية كلنديما الله سبحانه وتعالى ولكن البر من آمن بالله إذا حديثاتنا في حديث جبريل المشهور رسولك عليه الصلاة والسلام الإيمان أن تؤمن بالله الحديث دونك نمبير لا بلا شك كفوكو البدء بتوحيد الله تعالى هو الأولى لأهميته ولأنه أصل الأصول الدمن توحيد ما ولككا كسبك ألل البيت بادي كتوتيكو أقف رحمه الله تعالى ولا شيء مثله أقفيت يو الله سبحانه وتعالى ولا شيء فستي مثله من الله سبحانه وتعالى سودي وهذا في باب أسمائه وصفاته وأفعاله على باريدو أتويدو أمانتويدو إذا كفقان فوي ككانت يعلي ركو فنيمن كالقرآن كنو ليس كمثله شيء وهو السميع البصير دونك الآيات مستفيضة في الدلالة على أن الله تعالى لا يماثله شيء نيكا قرآن ما فيني إذا قرآن آية كشيا من لا يراك فق الله سبحانه وتعالى نفوي تكلني أي تكلني تودو أي تكلني بارادو أي تكلني مانتوندو يرون فينندويا دينا بولو فرا في نا فلا نيونكو إذا سيكا فقا فانبا فلا نيونكو يرون دو بل دينا بولو فرا بلا دنو فلا نيونكو يرون دو ولي في باب الأسماء والصفات ألنا قصر مانتو فنكونيا دو إلهيا دو كوني أفانبا بلا دني باب الأسماء والصفات لدو الله سبحانه وتعالى مانتونكو والتحقيق في الأسماء والصفات عند أهل السنة والجماعة أن ينفى عن الله تعالى أن يماثل أحدا من خلقه وكذلك ينفى عن المخلوق أن يكون مماثلا لله عز وجل دونك التحقيق يمدي أهل السنة والجماعة إكنا صنفيو كفوكو فيندو كبودل فيدو مي الله سبحانه وتعالى سودي أن يقبين كبو أن هنكلا إكنا صنفيو كفوكو دل فيندو من فني يو الله سبحانه وتعالى نيني تحقيقو دي عند أهل السنة والجماعة ورولو سنبلي بلي من فوني شيخو بولوني أهل السنة سنين نكا
nay la shay'a mithla ko foyte yo Allah subhanahu wa ta'ala asute barado todo mangtundo oro qaida ni fenen bonin qur'ana aya jonkono nka qur'ana aya wulu finen sisen laysa kamithlihi shay'un foyte yo Allah subhanahu wa ta'ala su wa huwa as-sami'ul basir Allah subhanahu wa ta'ala le mennadi alili yelladi subhanahu wa ta'ala ro ahlu sunna wal jamaa ki hangle bla yorondo fi babil asma'i was sifat yujmiluna wa yufassilun ali lo sin flalidi lo sin fulmani ithbatu di allo sin flana woli nafyu di nafyu ko ko ka mangtun nasinen begben ka mata Allah subhanahu wa ta'ala ikono duskuna siri kawama mangtun nasinin ben wati anye la kafulle kala ita kilingilin fola kama soron ne ka boki Allah subhanahu wa ta'ala siri nyala kabon nasi fen bela danema francasi buluma ebe dofo de ka Allah subhanahu wa ta'ala nasi kodi we kan nen kodi ko so ahlus sunna wal jamaa ul kuku beni wati nasi mangtun ben wati ka Allah subhanahu wa ta'ala yukuma loku yukurana ire ka fonyo ga ko laysa kamithlihi shay ku fuiti ina fa Allah subhanahu wa ta'ala yinyame kuni la sabati li wati mangtun bere la sabati wati ande tafsilu de ka franfasi ما قرنا يقول وهو السميع البصير عند الإثبات لا صبت لي واتي الله سبحانه وتعالى ذكر صفة السميع والبصر كن النفي واتي أكا إجمال لي أقول ليس كمثله شيء فيتي يو الله سبحانه وتعالى ينعم وقف كتوثيق رحمه الله تعالى ولا شيء يعجزه أقول فيتي من الله سبحانه وتعالى لك نلا في ربوبيته نفني توحيد الربوبية كمالي على لباريدو فويتي سانكونا ولا دوكولوكا مني على كنيلا سبحانه وتعالى يعني لا قرنا كنا نيامي وما كان الله ليعجزه من شيء في السماوات ولا في الأرض وفين سيتي سانو كنا أنين دوكولوكا من دفكا الله سبحانه وتعالى لكنيا oro idai aya nkono ani aya shiaman kabo qur'anado ani haditha dolu idai kafoko nasi mangtum be yorma janyanni Allah subhanahu wa ta'ala la ina fo jinkoni suno ina fo alere ko nyame la ta'khudhuhu sinatun wala nawm ina fo se alere ko qur'ana kono wama massana min lughub ina fo tonye akuk subhanahu wa ta'ala wala yadhlimu rabbuka ahada yana ko hankali bo finko akoy subhanahu wa ta'ala wama Allah bighafilin amma ta'malun yana fo nyinaire ako subhanahu wama kana rabbuka nasiya ni shama bal qur'ana kono men daira ka fa Allah subhanahu wa ta'ala asilinyani kabon nasi mangtum bela danema ayorma janyani kabo nasi mangtum bela danema ayorma janya sabula kabon nasi mangtunma ala dafa usabatila naron dafa lawdo sikata do fuiti soro men de seka fin dese fin dafa ni natanka nin dese yi fin do de soro men de ila kanya kone nin dese ti fu dafa li usabatila fuiti soro men de fin dafa ni nakanya Allah subhanahu wa ta'ala urun wole fin dafa ni bela fin dafa ni di bal fuiti kaboddan fin do fiya soro nasiro do yola كن الله سبحانه وتعالى كامل في جميع الوجوه وقفك توثيق رحمه الله تعالى ولا إله غيره أقول تيسيتي الله سبحانه وتعالى قفه تيسيتي أي في عبادته وإلهيته ريدا فمودو كفو المؤلف رحمه الله تعالى جمع في هذه العبارات كافة أنواع التوحيد توحيد الصياب برلا دين أبو روندو نوي توحيد الربوبية أكو بو أكو مكان دو أكو ولا شيء يعجزه كفويتي من الله سبحانه وتعالى لكنا وتوحيد الربوبية اللي توحيد الألوهية أكو ولا إله غيره فويتي من بطوك كان فناك الله سبحانه وتعالى أبرا لك كلمة سباتيورو بطولة توحيد الأسماء والصفات
ako ko la shay'a mithlahu ko foyte ina fa Allah subhanahu wa ta'ala nyame ani foy mankan oro ni nuqatun muhimma akakan karande hankilla buri akoro bal kitabu finfen nato kitabu kono kaboni ma han kitabu yiban abela dana yu'tabar sharihan li hadhihi al-ibarat al-thalath akakuma den sama men foni kitabu yiram mebbe ni sharhu libi oro afabuluko la ilaha ghayru ti sitei Allah subhanahu wa ta'ala ko kumani muntaza'un min qawlihi ta'ala i'budu Allah ma lakum min ilahin ghayru Allah subhanahu wa ta'ala kiladi akan nakran kiladi no kan kashaya qurna aya shaman bala i'budu Allah ay Allah subhanahu wa ta'ala batu ma lakum min ilahin ghayru akoti sitei bulu meni batu kaka Allah subhanahu wa ta'ala kofe ni aya kashya afo la ilaha ghayru إليه كما كان يطابق كلمة التوحيد نوي لا إله إلا الله أربكان فننكوكو الإله على وزن فعال كن بمعنى مفعول ومعنى الإله الذي يعبد مع المحبة والرضا والذل إكا فين بطو كسبك فما جيدي كسبك إلى ديدي كسبك في ولاد ديدي أفضل بلاد نمكو إله ورو كما قرر كورو لا معبود بحق إلا الله فويتي من كان كبتو تنابل ما الله سبحانه وتعالى تنابل ما قول لك كبصر بتو فين كشياكو جويا كن تنياي بتو فين ولجون تادو ولي الله سبحانه وتعالى كريم وقص أن لا قرآن كنو أقول ذلك بأن الله هو الحق ذلك بأن الله هو الحق nimbayiri la ka fokut Allah subhanahu wa ta'ala wubatu tunyawdo anka fin batu menta Allah subhanahu wa ta'ala di tunya sita wulubatu do wa ilahuna natawaqqaf wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillah